أغبياء ولكن ظرفاء. حلقات يكتبها لكم محمد أحمد المصري ويخرجها كامل البيطار. اشهد شويه يا اسطى دعبس علشان نلحق نحلق ورانا ميعاد مهم. ما بلا قلب الدماغ. الله، ده احنا بقالنا 3 ساعات قاعدين وانت يا راجل ولا معبرنا. مش عاجبكم اتفضلوا مع السلامه. الله، ايه الكلام ده؟ ما هي دي مش اصول يا اسطى. الزباين عماله تبدل علينا، اللي جه قبلنا حالق واللي جه بعدنا غويشه ولا انت حاسس بيه؟ بالعربي انا مش عاوز احلق لكم، ده بيبقى يوم اسود يوم ما بتجوني، وبلاش منه الشلل اللي بتحلقوا بيه انتوا التلاته. معلش حقك علينا يا اسطى. يلا وضبنا بقى وخلينا كده نغور من وشك. عاوزين ايه؟ انا عاوز احلق شنب وادرج شعري. وانا عاوزك بقى تخلق لي شعري وتعمل لي سباك في النص. ايوه، شباك بشيش وازاز. وانت؟ انا بقى تخليني شبه الممثل اللي اسمه يولبر راينر وتقص لي ضوافري. كل ده بشلن ليه؟ خلفتكم ونسيتكم؟ بعدين بقى ما فيش داعي للتقطيم ده. قول لنا طب تسعيرتك كام؟ حلاقة الشعر ب5 صاغ، دقن ب3 صاغ، تسوية الحواجب بنص فرنك، شنب ب3 تعريفة، وشنب هتلر بصاغ. خلاص خد لي نص شنب والتعريف اهو. عبيط دلوقتي. الحق يا استاذ دعبس، الحق. ايه يا بنت يا سكينة؟ خالتي مفترية مشبعة الشارع كله ضرب، والاسعاف عمالة تحاول من قدام البيت. وايه سببه يا بنت؟ القهوة اللي تحت البيت كانت موطية الراديو، نزلت قالت لهم يعلوه عشان تسمع اغبياء ولكن ظرفاء اللي بصوت العرب. وهي قاعدة في قلب الشقة، صاحب القهوة خاف لا يتاخد مخالف، مرضيش يعلي الراديو، سحبت الكرسي وطوقت في الشارع كله. طب روح يا بنت وانا هقفل واجي وراكي حالا. ايه الحكاية دي؟ الا سكينة ومفترية، في حد في الدنيا يبقى اسمه كده؟ اصل البنت دي اسمها سكينة وانا بدلعها وبقول لها سكينة عشان كانت فتحت بطن واحد بسكينة وخدت فيه 6 اشهر. بنت مؤدبة. ده مؤدبة قوي. استر يا رب. لا مؤاخذة في ده السؤال، مفترية اللي شطبت الشارع دي مرات سيادتك؟ عندكم اعتراض؟ لا. تاو بقى لما اروح اشوف الحكاية ايه. بس احنا لسه ما حلقناش يا اسطى. برضه فكرة، بس حسك عينك منك له تلعبوا في اي حاجة من محتويات المحل. لا ما تخافش، اتكل على الله انت. هو وشكم النحس ده هو اللي جاب لي ده كله. شوفوا وشكم في التخشيبة. يا ساتر، مع الف داهية، ده انت لسانك وحش قوي. ايه الحكاية بتاعته دي؟ هو متقمر على ايه؟ هو فاكر رخو ايه؟ انا عارف، هو فاهم ان شغله ده صعب. على رأيك واقف ماسك لي المقص وعمال يطرقع في الهوا ويقبض في فلوس. اسمعوا، ايه؟ انا جات لي فكرة. ايه هي دي؟ ما نستغل احنا الشغلانة دي ونقبض. معقول برضو. الله بص، في زبون جاي على هنا اهو. طب والعمل؟ زي ما قال الخواجه، زي ما قلت انت، نحلق له. الله، بس الزبون ده ماله عامل كده ليه؟ انا عارف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه. وعليكم السلام. وعليكم السلام. لبشت جتتنا، الله يلبشك. محسوبكم مرخب افندي ابو الحاف، دون جوان عصره وانطونيو زمانه. الله الراجل ده بيعمل كده ليه؟ الله، هو ماله سكت ليه؟ ده يظهر اتوفى. سيدي يا والدي، انت يا عم ده باين انه مات. الله انا فين؟ انتوا مين؟ احنا مين؟ احنا الخلاقين. فين بقى نصطفيكم علشان انا عاوزه يهيئني ويوضبني ويخليني اخر قليسته ده نعمة فجأة. وبعدين بقى انت يا اخ والدي. الله سيدي. مين؟ فين؟ انتوا مين؟ يا حبيبي احنا الخلاقين. افتكرت. ممكن تكون انت بتعمل كده ليه يا جدع انت؟ استنى بقى، في اول الجملة اللي بقولها بكون صاحي لغاية ما اوصل لاخرها اكون نمت، ولذلك على مكان. لا ده احنا مش هنخلص او نام مننا تاني. اسمع يا واد انت هو، ده احسن لنا عشان ما يفقسناش. طب يلا بقى يا حبيبي نصحيه ونقعده على الكرسي. اصحى يا عم موخر.
انت يا عم موخم، انت اصحى اصحى. انا مين؟ انا فين؟ انتوا مين؟ يا سيدي يا والدي احنا الحلاقين اللي هنحلق لك، واتفضل اقعد على الكرسي. ما عنديش مانع ابدا، بس يكون في علمكم ان انا عاوز الحياة تكون. ده اللي انتوا مش فايته انت. اسمع ولا يا بيجو، يلا الحافوا قلمين فوقوا. خد مين اللي بيخبط؟ ما هو اسمع يا جدع انت، اعمل معروف فوق لنا 5 دقايق وهات تمن الحلاقه. وعاوز كام؟ 15 ساعه. وماله بس لازم تهيئوا لي شعري علشان رايح اخطب النهارده، وهتنسوا تسووا لي حواجبي وتوضبوا لي شنبي. خد هات 25 ساعه الله يستر اسفل. الله، هينام نام وينسى تاني. الباقي. ايه نمت انا اهو. اسمع بقى، يلا بقى احلق له عشان نوزعه قبل ما يجي الاسره ده. بس يلا اسمع، ناولني المقص علشان اظبط شنبه. وانا هات الموس علشان اوضب له حواجبه. كويس كده، وانا هخلص دماغه دي هخليها له زلبطه. اقول لك هات الصبانه وصبين له وشه بدماغه عشان اشواطه بسرعه. ده خلاص بياكل رز مع الملايكه. الله. ولا ايه ده؟ فين حواجب الراجل بيقعد يا جمجم؟ والله ما شفتهم، حتى فتشني. افتشك؟ تلحق وديك في داهيه كده. هات تشيل حواجب الزبون بالموس. ما انا اصلي لقيت تحتهم وساخه، قلت اشيلهم وانفض تحتهم وارجعهم تاني. اذا كان كده معقول. وانت خواجه فين فردة الشنب اليمين بتاع الراجل؟ طب بتشوفش ما هي مرميه على الارض قدامك اهي. والله انتوا هتودونا في داهيه. طب والعمل؟ بس انا لقيت فكره، انما جهنميه. الله ده بينه اتعدى منه. اسخى يا ابو لمعه وكلمني. فين؟ اسخى. ناولوني القلم الكوبيا اللي في جيبك ده اهو. ايوه عشان نرسم له حواجبه ونص شنبه. وانت يا جمجم اقف قدامه واعمل كانك المرايه ظبط. ليه؟ عشان اذا بص في المرايه بعد ما نصحيه يقوم يلاقي وشك قدامه، يفتكر وشه ينبسط. وبعد كده نوزعه على طول. ما فيش مانع، اديني وقفت اهو. اسمع يا واد يا جمجم، اظبط وشك على وشه وخط الفوطه دي على صدرك كده زيه تمام. ايوه يتحرك يمين، خلي بالك. يتحرك يمين تتحرك انت شمال عشان الحركه تبقى مظبوطه. فاهم؟ ربنا يستر. صحوه بقى. نصحيه يا فندي يا حضرة. ده دماغه بقت زي الزلطه يا ولاد. ايدي بتتزحلق من عليها. اصحى يا والدي. ما تصحى. الله يا عم احنا حرقنا لك خلاص. قوم وبص شوف وشك في المرايه. الله انا شكلي اتغير خالص، ده انا بقيت حلو قوي. جمجم يبقى تدور له عشان بالمرايه نوري له قفاه. صح كده، عشان لما يشوف قفاك يتهيأ له ان ده قفاه. ده انت بقيت حلوه قوي. شوف سنبك بقى رفيع ازاي. ما هو مرسوم بقلم حبر جاب. الله ولا ايه ده؟ هتودينا في داهيه. ما هو اصل الموضوع ان انا رايح على شيء. وبعدين بقى اعمل معروف بلاش تنام تاني ويلا تهوى مع السلامه. لا ما تخافوش، انا مش هنام. اصل اول ما امشي في الشارع بفوق لحسن حاجه تدوسني. طب مع السلامه. واسمع، لا ما تجيبش ميه على وشك. ولا تفرقش. ده انتوا اخر ظرف والله. الحمد لله اللي خلصنا منه قبل ما يجي الاسطى دعبس. يا خبر ابيض، ده جاي على هنا اهو. انتوا لسه قاعدين؟ لا طبعا مش عشان نحلق. مفيش حلاقه النهارده، فوتوا عليا بكره. انا جيت اقفل الدكان وحصل مراتي على النيابه. وانا مش منقول من هنا الا لما اوديكم كلكم في داهيه. ايه تلاقيه حجتك دي يا جدع؟ انت لا شفت وشك قبل كده؟ ايوه استعبط يا اخويا استعبط بقى. بعد ما تخلونيش ما اناش عارف وشي من قفايا وتضيعوا مستقبلي تقول لي ما اعرفكش. تعرفني ازاي وانت ضيعت معالم وشي؟ يا جدع انت ما تفورش دمي لحسن اخلص عليك بالموس اللي في ايدي ده. ما هو انا لازم اوديك الاسم انت وزمايلك. زمايلي مين؟ الثلاثه اللي كانوا هنا امبارح في المحل. بس عرفتهم ولاد الارندالي. انا بشوفهم ضيعوني. داخل على الفرح بزازه، اما ابو العروسه قام خدني بالحضن
راحت فردة حاجب الشمال طايره في كم جاكيتته البيضة. طلعت المنديل امسح عرقي، نص شنبي ما لقيتوش في وشي. بعد كده لقيت العروسه بترقع بالصوت في وشي وقالت لي مش الاخبار الاهرام الجمهوريه، الاخبار التازه، الاخبار الاهرام الجمهوريه. واد يا بتاع الجرايد. ايوه يا استاذ. نعم تعال يا ابني، نعم. اديني جورنال الاهرام بس يكون فيه اخبار. حاضر يا استاذ، اتفضل. طب يلا اقرا لنا بقى باب مطلوب موظفين. بس اهو مطلوب موظف. لا دي ما تنفعناش. كل من يجيد لا ولا دي ما تنفعناش دي كمان. صابون من لا ده ما صابون ازاي هنشتغل صابون. خرج ولم يعد. بس هي دي هي ايه؟ وظيفة خرج ولم يعد. يا جدع انت رح تجننا. هو في وظيفة في الدنيا اسمها خرج ولم يعد؟ يمكن يا اخي انت هتعرف احسن من الجورنال. ده هيجننا الغبي ده، ما هي مكتوبة اهي. طب اقرا كده لما نصاب. شوف يا سيدي، ها خرج من 20 عاما ولم يعد الى الان طفل يدعى علي بابا يما علي بابا، وهو يرتدي بنطلون قصير كحلي وقميص بكولا بيضة ويضع اصبعه في فمه باستمرار، والصورة المنشورة عليه للطفل. ومن يجد يتصل بمنزل 12 شارع رشدي، ومن يرشد عنه او يحضره له مكافأة قيمة. يعني ايه الكلام ده بقى؟ ايه يعني واحد تايه واهله مش لاقيينه واللي يجيبه هياخد مكافأة. لا يا شيخ. ايه ده بتعيط ليه يا جمجم؟ اصلي خايف لاكون انا اللي تايه. بس ما هي دي الفكرة. فكرة ايه؟ نتوهه يعني ايه يا جدع انت؟ افهمك، افهموني بقى. ايوه طب قول. يعني نلبس جمجم بنطلون كحل قصير وقميص بكولا بيضة ونحط صباع بقه ونقول ده علي بابا يما علي بابا وناخد المكافأة القيمة وتسيبوني عندهم؟ طبعا، وهي فرصة نخلص منك. لا يا عم مش هلعب. ايه ده اجري يا عم. احنا بس نقبض المكافأة وانت تبقى تهرب وتجيلنا تاني. خلاص نلبسه القميص بالكولا والبنطلون الكحلي ونقول لهم ان ده علي بابا يما علي بابا. ايه يا واد؟ بس انا خايف لا انا ما اطلعش انا. ولا يهمك، هنخمهم ونقول ان هو يبقى انت ويمكن نقعد معاك ونلبد. مفهوم يا فندم. جدا. الاعلان نزل في الجورنال يا فندم. ما ده يا حد القهوة يجيبه. مش معقول يا فندم. فضل الله ولا فلك. ده في حالة عدم الوصول عليه يصبح الميراث كله بطانة. الوصية بيقول كده. يا خوفي لا يظهر. يظهر ازاي؟ واحد بقاله 20 سنة غايب يقوم يظهر بالوقت. ربنا يستر. يا فندم. الافندي يا ابني بتاع البيت موجود؟ نقول له مين؟ قول له اتنين فندية لقيوا علي بابا. يا نهار اسود، الحق يا سيدي، لقوه. المقابلة اللي تقرف دي. اتقل امال، هم قصدهم انخضوا لما عرفوا انك حي. في ايه يا ولد؟ لقوا سي علي بابا. يا دي المصيبة مش قلت لك؟ يا قليل يتفضلوا يا فندم. ليه الفوسيه لين؟ ليه الموسيه لين؟ مرسي تحبوا يا فندم يشرب قهوات ولا حضراتنا ايميل شاي؟ لا مش وقته، ده نخليه لبعد العشاء. ايه هو حضرتكم هتستنوا لحد العشاء؟ والفطار كمان. لطاف طبي. وهو فين يا فندم؟ هو مين؟ الوالد؟ ما هو واقف قدامك اهو. واقف قدامه؟ انا مش شايفه اولاد قدامي. انت لازم بقى سمعك ضعيف عشان كده مش شايفاه. ما هو الهيلف اللي واقف ده. يا نهار مهبب، بقى اللوح اللي واقف هناك ده يبقى علي بابا؟ لوح لما ينتش قفصي. ولا اخرس. الله ولا اخرس، انت هتقل لي ادبك على قرابك قدامي. خد بتضرب. طب والله لو اوريك. فخامته صليت اللسان جدا يا فندم. معلش يا استاذ سامخو، اصله اهبل سويه. اهبل؟ امان ربي امان. يبقى هو علي بابا ابن المرحوم اخوه. تعال يا علي بابا في حضني. تعال يا ولد. ولا الله،
انت مالك واقف مسمر كده ليه؟ فولد بالاحضان فولد علي بابا. ايوه احضن طنط ولد علي بابا. علي مين؟ انا اسمي جمجم. يا خبر اسود يا فضيحنا. بتقول جمجم؟ امال مين علي بابا؟ يا ست هانم هو بس جمجم ده اسم الدلع اللي احنا مسمينهوله عشان جمجمته كبيره شويه زي ما انت شايف. وعشان ايه لابس كده؟ الله، انتوا مش بتقولوا في الاعلان انه كان بقميص كحلي وبنطلون قصير بكولا وصباع بقه؟ حط صباعك في بقك يا ولد. ايوه بس الكلام ده من 20 سنه فاتت، مش معقول هيفضل بالقميص والبنطلون لحد دلوقتي. اخ وقعنا. اغلي انا متهيألي الجماعه دول نصابين زي اللي قبلهم. صبرك شوية يا فندم، هنعرف كل حاجة. ولد متساوي؟ نعم يا سعادة البيت. خدهم على الأوضة البحرية ولد. وضبهم. مش وقته مش وقته. اتفضلوا. طب يا سيدي زيد فضلك. يلا يا ولاد. ايه رأيك يا اغلي؟ تفتكر ان هو؟ حضراتنا يتهيألوا كده من منظره وصباعه اللي حطه ببقه والغباوة اللي بتخرج من سحنته انه هو. يعني التركة هتروح مننا؟ هو ده معقول يا فندم؟ يعني قصدك ايه؟ نخلص عليهم زي العادة يا فندم. انا خايفة المرة دي نتقفش ونروح في داهية، الفلوس في الوقت ده مش هتنفعنا. واحد منهم هو اللي هيخلص عليه يا فندم. فكرات مدهشات عظيم اغلي عظيم. امال يا فندم. شفتوا افكار ابو اللماميع؟ اخر نغنغة. هذا احنا رح نبلط هنا على طول. نبلط هنا على طول. انت يا واد انت. وده انت ايه ده؟ بيقول لي مين؟ الحكاية ده بيصور عليك وباين في عينيه الشر. شر؟ انت يا وعل. وعل؟ يا تيتل. تيتل؟ انت يا وعل. وعل؟ تعالى. الله، بس انا ما اسميش لا وعل بقول لك تعالى. ما اسميش لا وعل ولا تيتل. اسمع الكلام تعالى. الله، طيب حاضر. نعم اي خدمة. بس لا انت. ما بس لحظة واحدة والنبي، ما تقوم معايا خواجة. لا انت. انا خير ان شاء الله. نعم يا سيدي. تعالى معايا شوية. روح معاه ربنا يجعله خير. ده مش باين انه خير ابدا. على فين موديني يا عم؟ هفسحك شوية في الجنينة. جنينة ايه في الساعة دي؟ ولا يقوم. ايه الحكاية؟ حكاية ايه؟ هو متاوي دي كان سايل سكينة في ايده وخبل ونده لابو لام عليه. يمكن علشان يمسك له الخروف اللي في الجنينة ويذبحوه. يمكن. انت منزلني الابود عليه. ايه يا نهار اسود؟ سمتاوي سمتاوي، ايه القطط اللي متعلقه دي؟ دول الجماعة اللي جم قبليكوا وقالوا انهم علي بابا. يا نهار اسود، ابوس ايدك، احنا والنبي لا نعرف علي بابا ولا علي بابا ولا شفناه. الكلام ده كنت قلته من الاول. انا هخلص عليكم واحد واحد من باب الاحتياط، لا يكون الواد اللي معاكوا ده علي بابا الاصلي. ابوس ايدك والنبي اعتقني يا لا يا سمتاوي. شيخ، وسيبك تودينا في داهية. في حل واحد بس ممكن يخليك تنجى من الموت. الحقني بيه ابوس ايدك. تقتل الاتنين اللي معاك. قوي اقتلهم قوي، موافق. وبعد ما اقتلهم اقتلك انا. معقول برضه تقتل مين؟ ده انا بهزر معاك. خد السكينة دي ولما يناموا تقوم تخلص عليهم، يعني الساعة 7 بالظبط تكون انتهيت منهم، واحنا بعون الله كده يعني هنبسطك. تبسطني ده ايه؟ لكن يا سمتاوي دول ما بيناموش الظهر. خلاص نيمهم العصر. حاضر. العمر مش بعزاءة، انا اقتلهم وانفد بجلدي. حلوة دي. يا ولاد مش هتناموا بقى؟ لا فراخ. لا ابدا، بس بقول يعني تناموا يعني. لا ده احنا عاوزين كوتشينة نسهر للصبح. هاتلي كوباية مية يا بيجو. ايه ده بقى؟ ما تقوم انت مسجل من الصبح. هات ودي اقفل السباك افتح الباب كده؟ طيب انا هقول لهم ان انا مش انا وهفضحكم. اسمع بقى، ان كانت الحكايه بالشكل ده
كل واحد فينا يعمل علي بابا يوم، ولا ايه يا ابو لمعه؟ هو راح يذلنا؟ ايه مش هتناموا بقى؟ انت ايه الحكايه بتاعتك دي؟ مش هتناموا. انت من الصبح قاعد تبحلق لنا وحاطط ايدك ورا ظهرك ليه؟ ايه انتوا مش هتناموا بقى؟ ايه الحكايه دي؟ لا بس رح ننام، انا عاوز نفهم. إيه؟ انت حاطط ايدك ورا ظهرك ليه؟ لا ابدا، ده انا اصلي وانا بصلي وقعت على ايدي اتلوحت وعقدت على كده. يا نهار اسود! إيه؟ انت ماسك سكينه؟ سكينة يما هش وطي صوتك منك له. انا اصل ايدي لما اتلوحت كنت ماسك ساعتها سكينه، ايدي كلبشت عليها وعقدت ومش عارفه اطلعها. اسمع يا جدع انت، إيه؟ تكونش عاوز تقتلنا؟ ليه؟ ليه يا خبر اسود؟ تقتلنا ليه يا ابو لمعه؟ عشان عايش. انت بتتكلم جد؟ عاوز تقتلنا؟ اقتلكم؟ لا معقول اقتلكم؟ شوف اسمع اما اقول لك انت، انا هقطع رقبتكم اوريها للراجل وارجعها لكم. هي يا اغلي نطلب البوليس؟ زمانه قتلهم متاوي مش كده؟ ضروري، انا قلت له لازم يكون مخلص عليهم الساعة 7 ومش سامع في اوضتهم حس ولا خبر. يبقى واجب اطلب بوليس يا فندم. عملت ايه؟ خلصت عليهم؟ طبعا. وايه الدليل؟ قاعد الجزم بتاعتهم اهي. جيزان يفتح للبوليس يا فندم. بوليس عندك انت وهو. ايه ده؟ ايه الحكايه دي؟ ادي القاتل يا فندم والجثث جوه في الاوضه البحريه يا فندم. قبضوا عليه. مظلوم يا حضرة الظابط، مظلوم. ايه الدوسه اللي انت عاملينها دي؟ الواحد ما يعرفش ينام له شويه في البيت ده. وايه دول؟ الجثث يا فندم. ايه الحكايه؟ انا مش فاهم حاجه ابدا. يا حضرة الظابط، بيقول لك الجثث على الناس دي. تصور انزل الابوه حضرتك وانت تشوف كل حاجه كده؟ تشوف جتت متلتله تحت كده؟ طيب كل واحد منكم مكانه، ملازم محمود يجي معايا وانت قدامنا. حاضر يا فندم. ايه ده؟ عمي اغني قرنداني الباس موجود؟ انت مين؟ انا علي بابا يما علي بابا. علي بابا يا اما علي بابا؟ واحد نصاب تاني. الحق انفد بجدك يا ابني. انت متاكد يا استاذ انك انت علي بابا يما علي بابا؟ طبعا اتفضل، وادي البطاقه بتاعتي. انت جيت في الوقت المناسب. قرايبك السفاحين دول عاملين مجزره بسببك عشان ياخدوا الورث. انت انكتب لك عمر تاني جديد على ايدين النصابين دول اللي كشفوا الحكايه. ده احنا لا نصابين ولا حاجه والله، ده احنا غلابه كده؟ طب انا هشغلكم عندي. مش وقته. يلا بينا يا على فين؟ على الاسم طبعا. بس لقينا حته ننام فيها. الف مبروك يا معلم كرشه. امال عندك يا معلم فشه. اهلا وسهلا اهلا وسهلا، نورت. فين ايوه الخدمه اللي قلت عليهم؟ امال مش عارف اتاخروا ليه. انا بعت الواد طحال للمتعهدين ابو لمعه وبيجو وجمجم وفهمته زلاهم نصابين يجيب كروشهم. هجيب دول واخدين فلوسهم على دار مليم. اي والله ما كله برضه مكسب. يجيب كروشهم. حلوه كروشهم. بالمناسبه دي بقى خد فكالي الشيرين ده كله كروش. حلو قوي يا ولد، زمانهم جايين على كل حال. الشربات يا بنت عمال عندكم كلكم يا رجاله. بقى ده اسمه كلام؟ الساعة 10:30 ولسه الفنانين ما جوش، وزمان اصحاب الفرح قلقانين وضروري استعوقونا. لا وخلي بالك يا خواجه، دول ما ينضحكش عليهم. يعني لو ما جوش الفنانين ورحنا بيهم حالا يبقى روحنا احنا في داهيه. لا يا شيخ. لا ودول جزارين يا والدي. يعني ايه جزارين؟ يعني يبقى اندبحنا يا غبي. اندبحنا؟ انا ماليش دعوه يا عم. انا مالكش دعوه ازاي بقى؟ مش انت اللي متفق على الخفله مع المعلم كرشه؟ اسمه كرشه؟ حتى ساعتها كان معاه المعلم طحال. ايه الحكايه دي؟ كرشه وطحال؟
ده احنا ليلتنا حلويات. ايوه والدم رح يبقى للركب. لا ان شاء الله الفنانين زمانهم جايين، ناخدهم في التاكسيات ونطلع بيهم. على الفرح؟ لا على المذبح. قول لي قبل يا جدع انت، نعم. انت اتفقت مع الفنانين اللي اتقولت عليهم مع المعلم كرشه؟ لا ليه؟ يا نور النبي ما اتفقتش مع الفنانين ومستنيهم يجوا؟ شوف الغابي. قول لي هنا ال5 جنيه فلوس المقاولة معاك؟ لا اديتهم لابو لمعه وصرفهم. كده حضرتك صرفت المقاولة؟ ليه؟ ده انتم عليكم غباوة تغرق بلد. لا يا شيخ، الشهاده لله الواد ده غبي قوي. طب دبرنا يا خواجه. التدابير لله يا ابو مخ تخان. اسمعوا، احسن طريقه الواد جمجم يروح يلقط لنا كم واحد يلبسوا مزيكا. يعني ايه يلبسوا مزيكا؟ متعهد حفلاته ومش عارف يعني ايه يلبسوا مزيكا. يعني يطلعوا ماسكين آلات موسيقية منظر بس من غير ما يعملوا أيها حاجة، وفي وسطهم 2 بس كده يمزكوا. هي دي يلبسوا مزيكا؟ بسيطة. بس دول اجيبهم منين؟ يا غبي تجيبهم من السارع، من هنا، من محمد علي. ايوه، واذا لقيت محمد علي لبسه هو كمان. خواجه اذا لقيت محمد علي البسه هو كمان؟ يا خبر اسود، محمد علي يلبسه يا فالح؟ يلبسه تهمه. طيب انتوا قوي شبابه، زمان اصحاب الفرح جايين. ضروري استعوقونا. طيب كمل يا خواجه كمل. اكمل ايه؟ ما خلاص ناخد طقم المزيكا ونطلع على الفرح. خلاص ازاي؟ هي الحكايه كده هوجه. الله، طب والمطرب نجيبه منين؟ ما فيش مطرب، انت المطرب. انا؟ ايه انت؟ طب كويس، بس اغني ايه؟ اي حاجه. مش حافظها. هو انا مش حافظها؟ اي حاجه، اي اغنيه عاطفيه يعني. اي حاجه عاطفيه، اغنيه عاطفيه. طب قطعتي صغيره واسمها نميره تنفع؟ بس دي عاطفيه قوي. دي عالجرح قوي، وده فرح ما يصحش. صف حاجه عاطفيه بس خفيفه شويه، حاجه كده فرايخي. عاطفيه فرايخي. طب ايه رايك في اغنيه كان في واحده ست عندها 12 بت؟ معقوله دي؟ ومعاها بقى شويه موال وليالي وترقيدي. مظبوط. طب والواد ده؟ الواد ده مونولوجيست. يعني ايه مونولوجيست؟ زي شكوكو واحمد غانم وسيد الملاح. فهمت. وعلى فكرة انا كمان اعرف اعمل حاو كويس. عظيم قوي. تعرف تعمل ايه بقى في الخاوي؟ اعرف احرق 10 جنيه وترجعها سليمة تاني. لا يا عالي احنا ما فيش زينا. اسمع يا واد، بلاش حكاية الخاوة دي وخليك احسن في المونولوجيست. المهم انت راح تعمل ايه يا خواجه؟ انا راح الم النقطة. يا سلام يا اخويا، عشان تدكنها في جيبك وتسكت. اختسي عيب يا واد، ما تقولش كده. لا معقولة التوزيعة دي يا خواجه. بس المهم دلوقتي معاك فلوس نجيب اللي هيلبسوا مزيكا؟ 50 قرش هم. صح وجب. خد يا جمجم 50 صاغة هم يجيبوا 10 تنفار. 10 تنفار ب50 قرش؟ اضرب الواحد كده في شيلن وما تفاصلش معاهم. يلا يا واد اخطف رجلك على قهوة الفن الجمال. قول مين يلبس مزيكا، القهوة رح يقف على رجل. تنقي منهم 10 وتجيبهم يلبسوا البدل وياخدوا الآلات الموسيقية على احنا ما نجيب التكوسة يوصلونا للفرح. فهمت؟ فهمت. عليا النعمة ما فهم حاجة. طب قول لي فهمت ايه انا؟ اقبل انا ملم التكوسة من على قهوة الفن الجميل، تكون انتوا جبتوا اللي هيلبسوا مزيكا يوصلونا الفرح. لا فهمت. يا نخوتي اسخى بقى يا واد، رح تودينا في داخية. لا يا شيخ امسي يلا بقى. اسمع يا واد، نقيهم رفيعين علشان مقاسات البدل. ما تخافش انا هتصرف. ربنا يستر. وانت يا جدع انت؟ نعم. يلا روح البس مطرب. ايه ده؟ البس مطرب ده ايه؟ هو فيه لبس مطرب؟ ايه بقى ايه يا ابني؟ البس مطرب ازاي؟ هو انا هلعب كوره؟ فاصلك رح تغني في الاول. ده حلوه يا خواجه حلوه. بس ما تضيعش وقتنا. على ما وصي على التاكسيات تكون انت لبست. مفيش مانع. روح وصي على التاكسيات. سلام عليكم. مفيش مانع، فوت علينا بكره. انا المعلم طحال ابن المعلم كرشه. تقول لي فوت علينا بكره؟ الله، ايه ده طحال وكرشه؟ ايه مش عاجبك؟ لا عجبني. هما فين؟ هما مين؟ ايه الحكايه دي؟ ايه ده؟ في ايه؟ فين الالاتيه والمغنواتيه بتوع فرح المعلم كرشه؟ ما هو ده الزبون. صف يا استاذ،
اسبقنا حضرتك واحنا وراك على طول. مش ممكن. 5 دقايق بس يا معلم منبار. انا منبار؟ عليا النعمة، انت راجل شاغت. انا شغط؟ طب عليا النعمة هدك. مش كده يا معلم، كوارع. كوارع؟ طب عليا النعمة لكسر كوارعكم بس بعد الفرح. عجبك كده؟ روح انت بقى اقلع القبقاب ده والبس مطرب، وانت اتفضل استريح يا استاذ. نجيب لك قهوة ولا تشرب احسن شاي؟ ما بشربش زفت. طيب ما تزعلش كده، احنا اصلنا معذورين، اصل الفنانين متعبين قوي، والمقاولة يعني بيني وبينك شوية مش كده؟ هفرم عليك. تبين عليك اهبل. اهبل؟ 5 جنيه شوية ليه؟ انا اجيب بيهم اجعص فنانين. 5 جنيه تجيب بيهم مين يعني؟ اجيب بيهم حسنين العجلاتي، اجدع مطرب. عجلاتي ومطرب؟ ده يبقى ضروري بيغني وهو سايب اداه. لو انت الصادق بيضرب مزيكا نفخ. وعبد النبي مزيكا، اجدع مونولوجيست. خبابي افهمني، احنا جايبين لكم مطربين اذاعه وتلفزيون 23 بوصه. الله، التاكسيات وصلت والواد جمجم لسه ما جاش. لا زمانه جاي. المهم انا كويس كده. بس بطال، بس دخل الجلابيه دي في البنطلون وزرر البلطو. طيب ابو لمعه، شايف السكينه المدلدله من وسط المعلم؟ شايف. ما تخلصونا بقى. الله، ما حبك المال يا معلم كلاوي. كلاوي؟ معلش، فين الالاتيه والمغنواتيه؟ ده انتوا ليلتكوا هباب. هيحصل بس ما تقطعش قدامي على التاكسيات. الله، مش لما تيجي المزيكاتيه يا معلم كبده. كبده؟ معلش اطلعوا قدامي. على ما نطلع معاهم بالالات يكون جه جمجم بالجماعه اللي راح يلبسوا البدل. الله، طب وليه ما ناخد معانا احنا اللبس بالمره ونفوت بالتاكسيات على القهوه، ناخد معانا اللبيسه ويلبسوا في الفرح. اتأخرت عليكم. فين اللبس؟ والنبي تشوفوا لي بدله واسعه شويه كده على قدي. وانا وحياة والدك برضه واسعه على قدي علشان انا عندي ربو، والبدله الضيقه بتعمل لي ازمه. اتاخرت ليه يا غبي؟ مش على ما نقيتهم تخان علشان يملوا العين. طب ودول نلبسهم منين يا غبي؟ احنا مش قايلين لك رفيعين؟ وانا ايش عرفني؟ يتحشروا في البدل زي ما يكونوا ابسط يا معلم، الفنانين جم. اسبقنا بقى على الفرح على ما يلبسوا ويجوا وراك على طول. وجب، متعاهدين هم. انتوا احسن تروحوا تفتحوا مصمت. يا اخويا عشان تورد لنا. اصحاب العقول اللي بتفهم فاضيين بس فاضيين. لا ولا انت رقصنا يا جدع. حلاوتك يا ابني. الله، فرقة المزيكا دي مالها كلها عاملة عقاد. وهي دي مزيكا يا معلم؟ ايوه ودي مزيكا يا جماعة، بس مزيكا جاز. وانا اقول شم ريحة ايه يا اخواتي؟ هتلاقيها ريحة المزيكا. شايف المطرب اللي جايبينه زي لوح العجين متكبب ومعرش ازاي؟ ده مستحيل يكون مطرب ابدا. جايز يطلع كويس، الصوت ده مسألة موهبة مش بالشكل. الو والان ايها السادة، المطرب العاطفي العطوف الاستاذ خليل الغضروف. غضروف ده يطلع ايه يا اخويا؟ وعلم علمك سمعت عنه قبل كده ده؟ الكذب خيبة. لا ابدا، عليا النعمة المغنى زي الناس لا تصور له قتيل. سامع الراجل بيقول ايه؟ طب والعمل؟ نجري ونسيب ابو لمعة يغني لهم ويبقى حصلنا. قصدك نبقى احنا نحصله؟ نحصله على فين؟ نستلمه من الاسعاف. انا عيني بترف. ما تاخدش بالك، من لم يمت بالغناء مات بغيره. ايها السادة المعازيم، الاستاذ خليل غضروف. يا خبر اسود ومهبب، الواد ده مش قال الكلمتين دول من شويه؟ عن اذنك يا معلم كرشه وعقبال بكاري. عليا النعمه ما تمشي لما تسمع يا عم هو هيغني في ليلته. غني يا واد لو ما تربعه على نفوخك. حاضر يا معلم، انا خدام انسانيتك وهغني حتى من غير مزيكا، ولا اهو اذا كان في بقى هغني اهو. حاضر. كان في واحده ست عندها 12 بنت. يا خبر بيقول ايه الواد ده؟ انا فاهم حاجه. يا نهار ابيض الشومه يا نهار اسود، القلوب بتطبق والدنيا بقت كخ. يا جمجمتي دي عامله تعملوها يا اولاد. انا باجي عيني. الله انت بتضرب جد.
يلا بتوع المزاج. حق دول كانوا ضرب ما كانوش حرام. انا بس مش فاهم مين اللي زقني في الضلمه رماني على الارض. انا انت راخر؟ انا برضو في واحد زقني. ما هو انا اللي زقتكم يا غبيه. طب وبتزقينا كده على سلام؟ عشان تناموا على الارض جنبي والضرب ما يجيش عليكم. كتر خيرك. امال كانوا بيضربوا مين؟ ما هو يا غبي ساعه الكلوب بنطفها ما بقوش شايفين حاجه وبقوا يضربوا ببعض. يا سلام عليك انت وعلى افكارك. افهم من كده ان الثلاثه اللي شالتهم الاسعاف مش احنا. احنا ازاي؟ ما احنا اسلام اهو اللي شالوهم الاسعاف. مين؟ فشه وكرشه وطحال. عاجبك كده يا استاذ؟ عاجبك؟ سمعة الجريدة بتاعتنا بقت زي الوحل. وانا ذنبي ايه بس يا فندم؟ ذنبك ما ذنبكش. الثلاثة المحررين دول لازم يترفدوا. يا فندم معلش المرة دي دول متعينين ما بقالهمش يومين. واتفرج على اللي حصل في اليومين دول. كل المكن اللي في الجريدة اتكسر، حتى جهاز الجستر اللي بنطبع عليه حرقوه. عندك حق يا فندم، هم يستاهلوا الحرق، لكن برضه يا فندم قطع العيش حرام. قطع العيش حرام؟ ده انا لو شفتهم قدامي هقطع رقبتهم. ادخل. المحررين الثلاثه يا فندم وصلوا وعاوزين يقابلوا سيادتك. والله عال وليهم عين كمان يجوا يقابلوني. انا مش طايق، انا هتجنن، مش عاوز اشوف وشهم. قابلهم انت يا عباس يا فندم. يمكن يا فندم جايين يعتذروا عن اللي حصل ويوعدوا سيادتك انهم هيمشوا كويس. والاعتذار هيفيد بيه؟ يدفعوا ثمن التلفيات اللي عملوها وانا سامحهم، يدفعوا ثمن الجستنر الجديد اللي اشتريناه النهارده. اللي تشوفه يا فندم، بس يعني ارجو سيادتك انك تقابلهم. نهايته زي بعضه، خليهم يخشوا يا سيد. حاضر يا فندم. يا نور كنا قاعدين في حالنا والشغل ماشي، كان لازم نطلب زيادة في المحررين ونعمل امتحان كمان علشان دول يقعوا في قرابيزنا. والغريبة يا فندم انهم في الامتحان كانوا متفوقين جدا. ايوه هم معلوماتهم كويسة لكن مفيش مخ. ايه ده؟ هم هيهدوا الباب؟ ادخل. صباح الخير يا فندم. صباح الخير. هو الخير هيجي منين؟ هو اللي يستبع بيكم يشوف خير؟ اهو فيدي بقى عندك حق، ده الخواجه ده وشه يقطع الخميره من البيت. انا اللي وشي يقطع الخميره من البيت ولا انت اللي وشك يقطع الخميره من الفرن؟ ايه ده؟ انتوا هتتخانقوا قدام رئيس التحرير؟ مش عيب؟ اما انكم ما عندكوش دم. انا يا جمجم ما عنديش دم. طب انا هسيح دم. خد. طب والله العظيم لو اوريك. توريه يعني ايه؟ انت يعني مستقوى روحك؟ طب ده انا لو خبطتك خبطه واحده بايدك كده رخ نوقف نموح. بس ايه ده؟ انتوا جزكم ايه؟ انتوا فهموني انتوا عاوزين ايه؟ انا مش فاضي، ما عنديش وقت. يعني احنا اللي فاضيين؟ دي الحكايه كلها كلمتين جايين نقولهم لك وخلاص. قول له يا جمجم. بقى احنا يا سيدي كنا جايين نقول لك قول له يا بيزو. ايه برك نقول له؟ شوف يا استاذ، اذا كنت انت زعلان علشان الجهاز دي اللي بتطبعه عليه اللي اسمه الجستيتنر دي بلاش يزعل. انا نعرف مطبعه بتاع واخد قريبي يطبع لنا الجورنال. واذا كان على الجستيتنر اللي اتحرق ده خلاص خد الشر وراح، ونطبع عند قريب الخواجه. وقريب الخواجه الطبع بتاعه هايل، ده حتى عنده طبع الحسن. انتوا جننتوا بتخرفوا بتقولوا ايه؟ انا اطبع الجريده بتاعتي بره. على العموم يا جماعة خلاص الجستيتنر اللي اتحرق ما بقاش ينفع، واشترينا واحد جديد النهارده الصبح. طيب ما احنا بنتكلم عن الجديد. ماله؟ الخواجه حرقه من ربع ساعه. يا خراب بيتي انا. يا خبر الراجل اغمى عليه، ميه مش قادر اتحركوا، اعملوا حاجه. تفتكر يعني نطلب الاسعاف؟ اكلم بوليس النجده. نجدة مين واسعاف مين؟ الله بيقول لك مغمى عليه. وسعوا لي انتوا بس، وسعوا. هتعمل ايه؟ هنهفوا قلمين على ودانه عشان يفوق. لا ده حرام عليكم يا ناس، انتوا مش لازم. فين المسدس بتاعي فين؟ في الدرج الشمال. ايه ده انت بتعمل ايه؟ بقول لك في الدرج الشمال. هنا يا بني ادم، هنا اهو. امال فين؟ على اليمين. عباس افندي مشي التلاته دول من قدامي قبل ما ارتكب جريمه. معلش بقى، معلش سامحنا المره دي. اذا غلطنا بحاجه تاني يبقى اطرد الخواجه. ايوه اذا غلطنا بحاجه تاني ابقى اطرد جمجم والخواجه وخلينا انا. لا يمكن ابدا. كلفنا باي شغلانه واحنا نعملها. قول لنا اطلعوا القمر واحنا نطلع. انا قلت مش ممكن، يعني مش ممكن تحرقوا الجستيتنر. اعمل انا ايه دلوقتي بس فهموني يا سيدي. جستيتنر مين؟ ده حتى خطه كان وحش. ايه رايك نكتب الجريده احنا بايدنا، خط يد يعني؟ ايه ده؟ دي فكره هايله، حاجه تبقى جديده في الصحافه.
تقعد انت والواد جمجم تتسلوا كده في الكتابة كل يوم لحد الصبح. طب وانت؟ انا يا حبيبي خواجة ما بنعرفش نكتب عربي. لا يا حادق، يبقى نطبعها بالبلوزة. صح، وانا خالتي تعمل بلوزه كويس. بس إيه؟ اسمع انت اهو، انا هديلكم فرصة واحدة، فرصة يتيمة ما فيش غيرها. الله يكرم اصلك. ربنا يعمر بيتك. الهي ما تنضام ولا يعري لك جسد يلي تعمل الخير في الغلابة. خلاص انا هكلفكم بعمل تحقيق صحفي، اذا عملتوه مظبوط خليتكم، ما عملتوهوش مظبوط عارفين. شوف انت هو، في علوان قصر مهجور اسمه قصر طبنجات اغا. عارفه القصر؟ لا طبنجات اغا. لا مفيش فايدة، مش نافع الشغل ده ابدا. ان شاء الله هينفع. اسكت يا ابو لمعه، خلي رئيس التحرير يتكلم. خلاص اهو الواد جمجم سكته، اتكلم بقى حضرتك. ايوه اهو جمجم سكتني. ايه ده جمجم سكتني ده ايه؟ انا سكت بس اكراما لخاطر سياده رئيس التحرير. خلاص خلصوني، هتموتوني، خلونا اتكلم بقى. ده حاجه تقرف او توجع القلب. قصر طبنجات اغا ده زي ما قلت لكم مهجور، ما حدش هاوب ناحيته من 150 عام. ياه 150 سنه؟ يعني ما كنتش انا لسه اتولدت. في اشاعات كتيره ترددت عن القصر ده انه مليان بالاشباح والعفاريت. يا الله. بس اللي عاوزه منكم انكم تدخلوا القصر ده ونجيب لك العفاريت اللي فيه. يكون احسن برضه. المهم ما تسيبوش ركن في القصر ده الا لما توصفوه وتصوروه. مفهوم؟ بكره الصبح يكون التحقيق الصحفي جاي. مع السلامه. سلامة ده ايه؟ عاوزنا نروح للعفاريت برجلالة ويبقى فيها سلامة؟ كلمه واحده بعد كده مش عايز. بره. انت سيادتك عاوزهم يروحوا قصر طبنجات اغا بجد؟ طبعا. بس ده مفيش حد دخل وطلع سليم ابدا يا فندم. ما هو ده اللي انا عاوزه، ده اللي بقصده. يروحوا هناك تجي لهم مصيبه تاخدهم وارتاح منهم ومن بلاويهم. يا خواجه قوم بقى بلاش كسل، خلينا نروح قصر طبنجات اغا. لا يا حبايبي انا ما نقدرش ابدا نروح للعفاريت بالرجلين. يا جدع ما تبقاش خواف، هو فيه عفاريت في رمضان؟ ماليش دعوة، مش رايح يعني مش رايح. مش رايح ازاي؟ يعني ابو لمعه هيروح لوحده بقى ولا ايه؟ نعم. هو انت كمان مش ناوي تيجي معايا؟ لا انا هقعد هنا اخد بالي من الشقه، احسن حرامي يجي ويسرق العفش. اما انتوا جبنه صحيح. امال قلتم قدام رئيس التحرير ليه؟ يعني كنت عايزنا نقول له لا علشان يرفدنا؟ طب اسمعوا انا عندي فكره. خليها لك. اسمع بس. رئيس التحرير طبعا عمره ما دخل قصر طبنجات اغا. ايه فاطمه مظبوط. خلاص نروح احنا اي قصر ونصوره ونقول له ان هو ده. بس انه قصر دي اللي رح نروحه؟ قصر النيل. قصر النيل ايه انت راخر؟ عاوزين قصر بحقه حقيقي. بس لقيتها. ايه؟ الخواجه لوكاميدس ابن خالة مرات عم جوز اخت ابويا مسافر اسكندريه بقاله 3 شهر. كويس. والقصر بتاعه فاضي وفي خلوان. نروح نصوره ونرجع. عفارب عليك يا خواجه وعلى افكارك. او كده معقول. بس انت عارف العنوان؟ طبعا قصر الخواجه لوكاميدس 32 شارع المخطة خلوان. هو العنوان ايه يا خواجه لوكاميدس؟ 32 زرع المخطة خلوان يا حبيبي. طيب انا حد اشاره دلوقتي يشددوا الحراسه على القصر بتاعك، وانت ما تخافش ابدا. ما نخافش ازاي يا خضر الظابط؟ ده رابط جواب تهديد بيجيني من العصابه بيقول لي راح يجوا يسرقوني الساعه 12 بعد نص الليل. احنا عاملين احتياطنا كويس، مستعدين لهم. كل ركن من اركان القصر بوليس، واللي هيتجاسر ويخش القصر يبقى حكم على روحه بالاعدام. اهو هو دي قصر الخواجه لوكاميدس. وريني بقى يا خدق راح ندخل ازاي؟ لا دي بسيطه سيبها لي. انا وجمجم ندوس فوق منك نبططك وتخش انت من تحت عقب الباب وتفتح لنا من جوه. لا يا خبابه
انا ما نتبططس. شوف لك خل تاني. ايه ده؟ ايه ولا مالك؟ ايه في ايه؟ الباب انفتح لوحده. يبقى حلو كده، يلا خش ادخل يعني. مش عيب برضه اخش قبل منك؟ خش انت الاول. خلاص، لا انا ولا انت، خش يا خواجه. وعلى ايه بقى؟ الباب ما هو كبير يفوت الجمل. اقول لكم إيه؟ تعالوا نخش احنا التلاتة سوا. بس على مهلكم، يلا. واحدة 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 واحدة. اي حركه حضرتك في المليان. لا والنبي، ده احنا غلابة يا عم. ايه بغلابة؟ ده احنا يظهر غلطنا في العنوان. ده انا حتى ما نعرفش خد اسمه لوكاميدس. ما تعرفوش ازاي؟ انت مش بتقول انه قريبك؟ اسكت يا واد، اسكت اسكت للرخ في داخية. هو احنا لسه ما رحناش؟ احلف لك بايه يا حضرة الظابط؟ ما تحلفش. اذا كان عندك كلام قوله بكره قدام النيابه. فوت قدامي. عاجبك كده يا خواجه؟ كان لازم تشور علينا الشورى المهببه بلوكاميدس بتاعك ده. ما خلاص بقى يا حبايبي، انت رح تفضل بقى تزعل رخك ليه؟ دلوقتي الضابط رح يتصل برئيس التحرير، وطبعا رح يفهمه على كل حاجه ونطلع براءة. انما هنترفد فيها مفيش كلام. زي بعضه، الف ضاد الف. يعني ايه الف ضاد الف؟ يعني قضى اخف من قضى. المهم بس يا حبيبي ما نتخبسش. خش يا متهم انت هو، كلمه حضرة الظابط قدامي. طيب بس ما تزقش، ما تقولش متهم. الله، دلوقتي نشوف حضرة الظابط لما يعرف الحقيقة هيقول لنا ايه. يلا بينا. ادخل. صباح الخير. صباح الخير. نعم. مش حضرتك برضو سيادتك يعني لا مؤاخذة في الكلمة كلمت رئيس التحرير؟ طبعا. مش برضو قال لحضرتك اننا بنشتغل في الجريدة؟ لا. يعني ايه؟ يعني رئيس التحرير قال انه ما يعرفكوش وعمره ما سمع بيكم قبل كده. ايه ده انا اروح فيه في حديد. مش هتلحق. ليه؟ لانكم خلاص بقيتوا في حديد. خدوهم. ليه؟ والله ليه؟ مظلومين مظلومين. منك لله يا بيجو. منك لله يا لوكاميدس. يا خواجه اعقل امال، ربنا يهديك، عاوزين ناكل عيش. يا جدع انت بتخرف بتقول ايه؟ انا اعمل واحده ست. واحنا نعمل لك ايه اذا كانت الشغلانه كده؟ مطلوب ست كوبايات بساغ. واسمين انا يعني الواد جمجم ما يعملش ست. لا انا ما اقدرش اعمل ست علشان لابس بنطلون. وهي شغلانه تغير. خلاص اذا كنت اغيره يبقى مفيش مانع. بس يا عم اهي تخلف. يا غبي افهم، الاعلام بيقول مطلوب سيدة اجنبية الاصل لمنزل الوجيه الخواجة باولوس. اتصل ب55 5 5 يا حبايبي افهمني، انا ما نفهمش في شغلة البياض دي. ما تحملش هم الناحية دي ابدا، احنا هنساعدك. احنا مين؟ هو احنا هنروح معاه؟ ايه طبعا. طيب بس هنروح بصفة ايه؟ مالكش دعوة انت، اسكت انت غبي ما بتفهمش. انا هتصرف. المهم تخطف رجلك انت هادي يا جمجم لحد البقال اللي على الناصية ده، وتكلم الخواجة باولوس وتقول له ان طلبه موجود عندنا واحنا جايين كده مسافة السكة، يعني فهمت؟ طبعا فهمت. هقول له مسافة السكة، وعلى بال الخواجة بيجو ما يعمل واحدة ست هنجيلك على طول. يعني هو انت الواحد ما يقدرش يعتمد عليك في حاجة ابدا؟ لا. خلاص انا هروح اكلمه على بال ما تشوفوا فستان للخواجة. اذا كان على الفستان بسيطة، ام نعيمة الدلالة اللي ساكنة جنبنا عندها فساتين كتير. طب كويس، وما تنساش شوية حاجات تواليت يتزوق بيها الخواجة عشان يبقى قال يعني ست الحق وحقيقي. انا مش عارف بس انا راح نشتغل اقول لك غسالة بالكهرباء. انا نشتغل غسالة بالكهرباء. عن اذنك بقى اروح اكلم الخواجة باولوس. ما شفتيش جمجم يا سات؟ لا يا حبايبي ما شفتوش. ده الخواجة عليا اللعبة معرفتك. يا خبر، ده اللي يشوفك دلوقتي يا بيجو مش ممكن يعرفك ابدا. على فكرة يا واد يا جمجم، بيجو دي اسم راجل لازم يتغير هو راجل. خلاص بلاش بيجو، نسميه خريستو. كويس؟
يا بني ادم يا بني ادم عاوزين اسم واحده ست زي بهية ثانية ذكية بس على خواجاية. ينفع نبوية؟ نبوية ده اسم خواجاية. ايوه لكن ما ينفعش. خواجه اسمع. ماريكا كويس. هذا هو دي. شفت بقى؟ طبعا اسمعوا بقى ما اقول لكم. انا كلمت الخواجه باولوس ومستنينا ويلا بينا. يلا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه وشك ماله ملخبط كده؟ ده الواد جمجم حط لي بس شويه احمر وبودره وكحل. ايوه بس مفيش في الدنيا حد يحط الاحمر في عينيه والكحل في شفايفه. امال الكحل يتحط فين؟ في الخدود يا غبي. معلش يا حبايبي ما احنا بالليل وما هوش باين. طيب بس كمان خلي بالك لما تمشي امشي برقه مالك بتدب كده. وانا اتعرفت بقى هو انا كنت عملت 6 قبل كده. وصوتك ده تبقى ترفعه شويه. ارفعه بايه؟ ارفعه بمسدس. صحيح ده انت كده صوتك تخين قوي عامل زي ما تكون راجل. اخلص يا واد انت امال انا ايه؟ ايوه من حق انا عاوز اسالكم ده احنا لسه ما اخترنالوش بنسميه ايه؟ يا نهار مش فايد ما قلنا ماريكا. هيبه وخدت دي على اسم الماما بتاعي. طب يلا بينا عشان الخواجه باولس يستعوقنا. متشكرين يا سيدي. بس يا اهلا وسهلا اتفضلوا في الصالون على بال مدي الخواجه باولوس خبر. يا سيدي احنا متشكرين قوي بس فين الصالون؟ ايوه ما انا هوصلكم للصالون. ما دام هنروح الصالون يبقى نحلق شعرنا بالمره. الواد ده غبي بشكل. يا جدع نحلق ازاي في الصالون والنهارده الاثنين؟ اسم الكريم ايه يا استاذ؟ محسوبك مدبولي طباخ الخواجه باولوس وباجي كل يوم اطبخ له واغديه وامشي. طب وايه اللي بقعدك لدلوقتي؟ لا ما انا هزوق حالا. قول لي وحياتك هو ما معهوش حد في الفيلا دي كلها؟ لا ده عازب وقاعد لوحده. عن اذنكم بقى عشان اديله خبر انكم انتوا شرفتوا. اتفضل. شايفين يا ولاد ده بيت فخم قوي. ده احنا يبقى حظنا بومب لو بيجوا يشتغل هنا. والله انا خايف لا يكسفونا ونروح في 60 داخيه. يا خواجه ما يبقاش قلبك خفيف. الله وده جنبه ولا انت اللي قد على الكنبه قاعد انت عمال تنط عليها كده ليه؟ اطلع بصوته وعامله زي المرجحه. اهلا وسهلا يا 300 مرحبا. انا الخواجه باولوس. اهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا. اظن حضرتك تبقى ماريكا الشغاله. وقبل كده كان اسمه بيشو. يا خبر اسود بيشو يا جدع ما تقولش كده. ولم ارفع الشراب عشان شعر رجليك ما يبانش. لم البلوزه يا علا. ايوه ارفع الشراب يا بيجو كده وغطي شعر رجليك اسمع كلامه. ايوه اسكت يا غبي. ايه دي انا غبي؟ لا يا مسيو مش عليك انا بقول على الواد ده. ايوه صحيح انا ما تعرفتش. الواد ده بقى الواد ده هو الولد ده يبقى اسمه كرياكو ابن الست ماريكا دي. امال مش باين عليه خواجه ليه دي؟ اصل الواد ده هو مولود هنا. انما دي كبيره اوي. خلفته امتى دي؟ النهارده الصبح. بتقول ايه؟ لا النهارده الصبح؟ لا ما تاخدش في بالك. اصل انا اهبل شويه. وخدرتك؟ انا بقى زي ما تقول كده انا يعني عم الواد ده هو. امال مش حضرتك تكلم خواجه ليه؟ انا بتكلم خواجه يا خواجه بس اصل الست كانت متجوزه اخويا انا. عظيم ايه يا ست ماريكا نتكلم ليه؟ رد يا ماريكا. من ماريكا دي؟ انت يا بدا قاعده بنت. فسخيح. ده من ماريكا. شوف يا استاذ انا نغسل الهدوم ونخليها زي الفل احسن من الغسالة اللي بيشتغل بالكهرباء. كويس. وكنت بتشتغلي فين قبل كده؟ قبل كده كنت جرسون في قهوة بلدي. نعم. لا ما تاخدش بالك يا مستر باولوس ده بيهزر. قصدي بيهزر. بتهزر. خلاص المهم انا اشتغلك يا ست ماريكا عندي اسبوع تحت الاختبار وحضرتكم تقعدوا معاها. طبعا هنقعد معاها. معاها
اتفضل سلمنا الشغل يا عباسيو. اتفضلوا على الاوضه بتاعتكم جوه، ومدبولي هيجيب لكم العشاء. والصباح رباخ تبقوا تنضفوا الفيلا وتغسلوا الغسيل. ده انا عندي غسيل متلتل بقاله يجي 6 شهور، ستاير وهدوم وملايات. تحت امرك في ساعة زمن يا مسيو باولوس الفيلا والغسيل رح يبقى زي الفل. لبربريتا دلوتريانو. الله ده يلا بينا على العشاء. مش قوي وبكام؟ ده مستريح قوي، ما تدقش معاه. ناولني كوز ميه اشطف في الشرابات. تشطف ايه؟ الاول انقعهم في صفيحة الجاز دي عشان نطلع البقع. اخ يا ايديا يعني صوابعي عالم، صوابعي اتهرت من البطاط. انت حطيت بطاطس على الغسيل؟ امال ايه؟ بس خطيت شويه كده صغيرين بتوع 3 كيلو. يا عادي، لا بسيطة. وانا بقول ايه العجينة اللي بقت في الطشت ديت؟ بس خير، هو القماش ماله اتهرى كده ليه؟ مش مهم، بس اجمد وخلصنا. يلا اجمد ايه؟ ده انا بقالي 4 ساعات قاعد على التيست لما وسطي اتقطم. قوم خلاص، قوم اتهوى انت شوية والواد جمجم ياخد مطرحك. وماله؟ هو مش فاضل الستارتين دول وخلاص؟ لا ده لسه الملايات يا خيدي. لا خلاص، نقعتهم انا في الجاز الملايات. كويس خالص، يبقى ما فيش بقى غير الستارتين يا جمجم. تغسلهم كويس وخلي بالك تطلع البقع. انت عاوز تشيل البقع؟ ايه خلاص ناولني مقص على السلام. هقص الحتت اللي فيها البقع علشان بقية الستارة تبقى اخر نظافة. معقول برضو يا ولد. ده حل معقول صحيح. ولا اقول لك حط الستارتين في الجاز ووقف جنبهم انت يا خواجه. ادي قال لي نقف جنبهم انا وانتم رايحين فين؟ ما احنا ما قلناكش. لا احنا عايزين نروح ندردش شويه مع الخواجه باولوس، ناخد وندي معاه عشان نعمل لك دعايه، يعني يفهم ان انت اللي غسلت الغسيل ده كله لوحدك. انا مش عارف اشكركم ازاي على الهديه العظيمه دي. هدية ايه؟ مدام ماريكا شطاره، اخلاق، خلاوه. ده بس من اصلك يا خواجه باولوس. انا مش عارف قلبي ليه اتفتح لها كده من اول ما شفتها. القلوب عند بعضها، هي كمان بتعزك قوي. يعني موافقين؟ هي طبعا موافقين، هتشتغل هنا عندك على طول. لا انا مش بتكلم على كده. ما بيتكلم عن ايه؟ يعني انا بيقول يعني انك انت حضرتك بصفتك عمي ابنها والواسي عليهم، يعني ناخد موافقتك الاول. ايوه فاهم، موافقتي في ايه بس؟ نتجوزها. والولد جمجم دي انا راح نخوته في عيني كأنه ابنه تمام. وقع الخواجه. طيب مش نسألها على رأيها في الحكاية دي الأول؟ ما تسألوهاش انتوا، انا عايز نعملها دي مفاجأة. خشوا انتوا على المطبخ اتعشوا وسيبوني انا نتفاهم معاه. صح، نخش احنا نتعشى. يا سلام، لو توافق يبقى الصادق قال عدى عندي هنا. ولا يا جمجم انت فين يا ولد؟ مين؟ فين يا ابو لما؟ ماريكا. ولا يا ابو لما؟ ماريكا جمجم ماريكا، طلباتك اوامرك. لا ده انا بس بندور على الجماعه اللي كانوا معايا، هم راحوا فين؟ راحوا يتعشوا يا خياتي. خياتك ده تعالي بس اقعدي جنبي. ما انا جنبك اهو. لا عيب يا خواجه باولوس. لا وبعدين بقى ما يسخس كده. ماريكا انا غردي صريف. انا مش فاهم انت عايز تقول ايه. نتجوز. يا خبر اسود، هم راحوا فين؟ يا ابو لما ماريكا، مش كده يا ماريكا. اوعى استني يا ماريكا، مش كده.
ايه يا خواجه بس مالك؟ انا يستحيل نقعد دقيقة واحدة بعد كده. قوموا نمشي. مش لما نخلص على صينية المكرونة اللي قدامنا؟ هي كلمة واحدة، راح تقوموا معايا ولا لا؟ يا خواجه ده انت هتقعد هنا على طول، ده انت هتبقى ست البيت. والله فرحت لك قوي يا بيشو. بقى شوف اسمع بقى انت وهو، انا راح نروح وانتوا بقى تبقوا تخسلوني. ما توديناش في داهيه، ولما يسال عليك الخواجه بولس نقول ايه؟ انا ماليش دعوه ببولس ولا غير بولس، انا عاوز نروح. مش كفايه يا عالم، طول النهار الباروكه بتاعت الشعر العيره دي محطوطه فوق دماغي، راح تخنقني، ووسي عمال ينقح من الهباب اللي انتوا خدتينهولي فيه. خلاص اقلع الباروكه بتاع الشعر واغسل وشك وانت ترجع زي ما كنت. ولما يشوفني الخواجه بولس وانا بالتكليده راح يعمل ايه؟ مش راح يودينا البوليس؟ بس مالكش دعوه، اعمل زي ما ابو لمعه بيقول لك، واذا جه هنتصرف معاه. طيب خلاص، انا راح ننزل تحت في الجنينه ونستناكم هناك، احسن يطب علينا بولس ويشوفني بالمنظر ده. ماريكا هي الست ماريكا راحت فين؟ انا مش هقول لك انها نزلت في الجنينه يا عم. في الجنينه، انا وراها. انا كلمت المأذون بتاعنا وزمانه جاي على طول عشان يكتب الكتاب بتاعي. الحمد لله، اهو هنا في الجنانه ما فيش حد شايفني، هما بس يوصلوا ابو لمعه والواد جم ونمشي على طول. الله، هما اتاخروا ليه؟ يا خبر اسود، مين اللي جاي؟ انا الخواجه بولس. انت مين؟ انت بسرعه. انت مين؟ انا طيب ما رح نقول اهو. انت مين؟ رح نقول اهو، بس خيلمك عليا شويه. مين؟ انا بيزو ده ايه؟ تعال هنا في النور. انا هو في النور اهو يا حبايبي. شوف يا حبايبي، بيزو مين؟ انا اخو ماريكا. بيزو مين؟ اهلا وسهلا. فعلا السبب كبير اوي. قول لي خدريتك هي راحت فين؟ هي كلمتني بالتليفون وقالت لي على الخبر السعيد. وهي فين؟ راحت طبعا علشان تقول لي بقيت العيلة. لا المقيم خدريتك موافق طبعا، واحنا رح نلاقي احسن منك يا خواجه بولس، بس عن اذنك بقى لحظة. على فين؟ استعجل بقيت العيلة واجي كده. طب ما تغيبوش، انا في الانتظار. ايه امال ايه؟ انا في الانتظار. ايوه سعيد يا خواجه بولس. انا في الانتظار. انتوا رايحين فين انتوا كمان؟ احنا هنلم عيلتها، اصل عيلتها كبيره قوي. ايش في الهند والسند وبلاد تركب الافيال وفين هنلم العيله نجيبها عشان يعني نجيلك ويبقى القعده تكبر. طب انا في الانتظار. ايوه خليك في الانتظار. يا سلام يا جدعان، ده انت افكارك نورة اوي، ده انت واقف جنب الازرق يعرف يفقسك يا مشت. طبعا. الا دي هنا في مخ، في تفانين. انت ابو التفانين يا معلمة، ولسه انت شفت حاجة؟ تعرف يا معلم مشت، انا مستريح لشغلك اوي. سنتين في عصابة المعلم اشراط ما عجبنيش، لا مؤاخذة الشغل بتاعه، لا بقى ما تاخذنيش. شرف انت كم الصبيان. يا سلام، وكان خيبان قوي بتاع محفظة كيس، لكن العمليات التقيلة دي ملوش فيها. طبعا التقيل لو تقيل يا معلم. صح. يا ترى بقى كده ان شاء الله موضب لنا ايه النهارده؟ شوف بقى يا سيدي، حجزت تذاكر السيما اللي قلت لك عليهم؟ ايوه طبعا حجزت 10 تذاكر اهم، لكن انا عايز اعرف بس عشان ايه ال10 تذاكر دول؟ بس عيل تذاكر بلكونه في احسن سيما في حفلة الساعة 9 واول عرض الفيلم الموسم يوم الاثنين اللي جاي زي ما قلت. كويس، النهارده الاربع، يبقى لسه على ميعادهم 4 ايام. نلحق ايه بس يا معلم؟ بس مش ممكن افهم. كاظم المريش، انت تعرف الاستاذ كاظم المريش؟ مين ما عرفوش؟ اهو ده اللي هنقلفط شقته. ايوه بس التذاكر عشان ايه؟ هنبعتهم له على اساس انها من صديق بيعزمه بمناسبة عيد جوازه، وانت تعرف عيد جوازه؟ امال ده انا يا ابني شغلي مدروس كويس. وبعدين ولا قبلين التذاكر هتروح له بجواب والامضاء صديقك سين. يعني ايه دي سين بقى لا مؤاخذة؟ يعني ايه؟
مفاجأة. انا مش فاهم اي حاجة لغاية دلوقتي، مش فاهم حاجة. ما هو شوف بقى ايه ال10 تذاكر دول هتحطهم في ظرف، وتحط على الظرف ورقة بوسطة، وتكتب على الظرف كاظم المريش، فيلا كاظم المريش بالهرم. طب وليه بس هتبعت لي التذاكر دي؟ عشان نضمن ان مفيش حد هيبقى في الفيلا يوم الاثنين الساعة 9 مساء. وهنضمن ازاي؟ ما انا لما ابعت له 10 تذاكر سيما هيروح على طول هو وعيلته كلها، ويفيد كمان، لان من مراقبتي له وجدت ان عيلته بتتكون من 6، هو وحرامه و3 ولاده المربيه وال4 تذاكر التانيين للاحتياط، خشيه يكون حد معزوم عنده ولا حاجه. كويس اوي، ده اخر عناب. والفيلم هايل وفي اول يوم عرضه، يعني هنضمن انه ما راحوش، يبقى 100% هينجب ويروح السيما ويفضل الجو. يا ابني الابان سامع اللعيب. انا الحقيقه مش مبسوط ابدا من الحكايه دي. طب انت بوسطاجي مالنا احنا بقى؟ نسيب لك الصمت عسماه، نوزع لك الجوابات عسماه. الله، هو الواد جمجم معوق ليه؟ مش طالع 12 دور على رجليه؟ لا بقى، هو ما فيش اسانسير؟ ما هو لو كان في اسانسير كنت طلعت انا يا خواجه. بس الله، اهو جاي اهو. جماله كده الواد مسا عامل زي الفرخه الدايخه. مسكين، انما معلش خليه يتمرن. خبر اسود، الواد وقع في الارض والصدفه خبط زي الخمار. ده باين له نفق. نفق يعني ايه؟ نفق شبرة. الله برس خواجه، حرك يا خواجه، هوينه. جنبه يا ابني، الالفان فوق. انا جنبه، ما تفرجش علينا العالم. انت فين؟ انت مين؟ ايوه بس عرفنا يظهر من كل التعب حصل له لص. مسكين يا جمجم، كان زي القمر. والنبي امرمطك منك له علي انا الحركات دي. هز قوم لا دب صوابعه في عينيك اخليك تشوف الحاجه بالمقلوب. بعدين بقى مش علي انا الحركات دي، انت هتستموت انت يا طلعت جواب. ما لقيتهمش فوق. طب فز قوم اطلع ارميه لهم من تحت عقب الباب. يلا يا نهار اسود، انت عاوزني اطلع ل 12 دور دول تاني على رجلي؟ خرم عليك يا ابو لمعه. بلاش ما تزعلش، اطلع على قد ما تقدر وارميهم في 5 دور في 7 دور، انت وشطارتك على قد ما توصل. ارمي الجوابات في اي حته بس اطلع. انا ما اقدرش على كده ابدا، انا رجلي وقعت خالص. ما تقول يا واد يا جمجم من على الرصيف بقى، ما تبقى سعيد. والله ببادل. اخص عليك يا جمجم، هي دي المساعدة اللي بتقدمها لي؟ انا مش قلت لك يا بيجو ان الواد ده فرندكس؟ يعني ايه فرندكس ده؟ مش عارف كده يا واد يا جمجم، كده يا واد تطلع فرندكس. تطلع ايه فرندكس دي؟ مش عارف بقى. مش عاوز تساعدني يا جمجم؟ طيب انت وتعينت بوسطجي، انا ذنبي ايه تشيلني الشنطه اللي فيها الجوابات وتمشيني وراك وتطلعني سلامي من العمارات دي كلها بدون مناسبه؟ مرجليه جدعانه، اهو انت بعد التمرين ده هنكسب ذهب. هتقدر تطلع الهرم الكبير وتنزله في دقيقتين والناس تتفرج عليك، ونلم يا عيني فلوس تبقى زي الرز. قوم وصل الجواب، قوم يلا اهو. وانا بس هستفيد ايه؟ احنا بقى رح نستفيد ايه؟ هتستفيدوا ايه؟ ليه؟ هي الماهية اللي هاخدها اخر الشهر ان شاء الله بدون مقاطعة، مش هديكم فيها على الاقل كل واحد نص فرنك، يبقى لازم تشتغلوا بيها تحللوا الفلوس اللي هتاخدوها. قوم يا قوم ده احنا بنسلي بعض. قوم يا خواجه. لا يا عم، انا مش عاوز منك ولا مليم، بس اعمل معروف، شيل الشنطة دي من على كتف لحسن كتف اتملك خالص. كده يا جمجم معلش، صحيح ما عندكش دم. طب اسمع، انا روح ادي الجواب للبواب وهو يبقى يديني صاحب البيت. طب يا خبابه ما كان من الاول. خلاص بقى بطلوا غلبه ده جاي. انا الحق عليا اللي عاوز امرنكم، ويلا بقى انتوا تمشوا لحد الهرم عشان نسلم الجواب الاخراني ده.
وانت هتروح فين؟ انا هركب الاتوبيس واسبقكم على هناك. يا عالم يا هو بقى ده معقول؟ عاوزنا نمشي من الجيزه للهرم وسايلين السانتا وحضرتك انت تركب الاتوبيس ايد ورا وايد قدام؟ قولوا لا فيدي كمان. ده لا ولا كمان، ده انت ناقص تقول لنا نشيلك لحد هناك. ما عنديش مانع والله، وهي فرصه نوفر ثمن الاتوبيس. اسمع يا ابو لمع. نعم. احسن بقى ما نخسر بعض، روح انت لوحدك وصل الجواب. يا جبلتك يا اخي منك له، عايزين اروح لوحدي ليه؟ هفي انا؟ ما انا اللي يمكن اتنين بالمكان ده. لا انا والعمل يعني انتوا هتزرجنوا معايا على اخر جواب. خدوا الساغ ده انتوا الاثنين هاتوا بيه مصاصه يا اولاد، ولا تغدوا يلا. يلا ويلا بينا يلا يا اولاد. والله ولا نص جنيه كمان. خلاص عندي حل. طب ايه هو يا جونجو؟ احنا نفتح الجواب ونقراه ونكلم صاحبه بالتليفون من المحل اللي قدامنا ونقول له على اللي فيه بدل ما نروح كلنا لغايه هناك. طيب بس رح نعرف نمرة تليفونه بقى نقرا الاسم اللي على الظرف وندور على النمرة بدفتر التليفون. بفكرة ابو دهشة. يا سلام يا واد يا جمجم، ده انت تستاهل عليها شلل. ابقى فكرني لما اقبض اديك 3 ساغ. وريني الجواب. الاستاذ كاظم المبربش، لا المريش، فيلا المريش بالهرم. نفتح الجواب بقى. ها الله، ايه ده؟ في ايه؟ دول تذاكر سيما يا اولاد. والنبي لقيت حفظة السواري بتاع النهارده. حلو قوي، يبقى رح نقضي سهر رزقت. بتقول ايه يا خواجه؟ يعني قصدك نسرقهم يا حرامي؟ اخس يا خواجه يا مس يا كلفتي. لا يا اخوانا مش كده، مش قصدي. امال تقصد ايه؟ فهمني. بقول يعني احنا نروح بيهم ولما نقبض المهية اخر السهر نبقى نديله تمنهم. اذا كان كده معلش. اذا كان كده معقول، يبقى كأننا استلفناهم ويلا بينا. هي دي الفيلا؟ وطي صوتك. ايوه هي، بس انت متأكد ان مفيش حد جوه؟ طبعا، الساعة 10:30 وزمانهم مهيصين دلوقتي في السيما. يلا بقى نط من فوق السور وخد ايدي. وهو كذلك. هوب، ايدك يا معلم، ايدك. عال الجو دلوقتي اخر قليسطة. يلا نط من الشباك كمان اللي مفتوح هناك ده. يا سيدي المدبولي. عال، ادي احنا بقينا جوه اوضه النوم. انا بقى افتح الخزنه وانت بقى عندك يا حرام انت هو. مش معقول. انت مين؟ انا مين؟ انا صاحب البيت. حركه واحده حضراتكم برصاص. مش معقول، انت ما رحتش السيما؟ سيما ايه يا حرام يا جبان؟ انا هطلب لكم البوليس حالا. اما يا ابني الفيلم كان هايل. ده احنا اتفرجنا فرجة زبط. مالك يا ابو لمع زعلان ليه؟ مش عارف يا اولاد، ضميري بيوجعني بيأنبني. خدنا التذاكر بطريقه مش تمام ابدا. معنى هنديله تمنهم اول الشهر؟ لا برضه ما كانش صح. احنا لازم نروح نفهمه الموضوع ونديله ثمن ال7 تذاكر اللي بعناهم قدام السيما. خلاص بكره لك عليا نروح له. يستحيل بكره، دلوقتي حالا. انا ما يجيليش نوم للصبح. الله، انت فاهم ايه؟ انا عندي ضميري صاحي. التاكس هم دول يا حضرة الضابط، وكانوا بينطوا من الشباك ده. عين مكان يا بلدويش. حاضر يا فندم. مش معقول ابدا، مش ممكن ده يحصل. انت بتقول ايه يا ولد؟ ده كان لازم يكون في السيما. لا سيبك من الحاجات دي، انت هتديها الجنان. انا فاقسك كويس. تمام يا حضرة الضابط. في ايه؟ واحنا بنعاين هنا ال3 دول قدام باب الفيلا. يقدر النوم ويا الاثنين الحراميه دول. لا والنبي يا حضرة الضابط، احنا ما كانش قصدنا نسرقهم ولا حاجه. ده احنا كنا هنديه تمنهم اول الشهر. وخدت احنا جايين علشان نرجع ثمن ال7 تذاكر. تذاكر ايه؟ بتوع السيما. سيما؟ دول برضه بيقولوا سيما. انت تعرفهم يا استاذ كاظم؟ ابدا. سيما ايه يا ولد انت هو؟
هي دي كلمة السر بينكم؟ لا انا فاهم سيادتك، اصل انا بشتغل بوسطجي، وبعدين قلة عقلي قالت لي افتح الجواب بتاع الاستاذ كاظم عشان اقراه له في التليفون، يعني لان مشواره بعيد، فلقيت فيها 10 تذاكر سيما. قلت دخلنا السيما ب3 تذاكر، احنا ال3 ومعانا 7 بعناهم وجايبين نديله تمنهم يعني. فهمت. اتاري الواد الحرامي ده كان بيقول لازم يكونوا في السينما. ايه الحكايه يا حضره الظابط؟ في الواقع ال3 الغبل دول قدموا لنا مساعده كبيره جدا. لولاهم يمكن كنت وقعت في الكمين ورحت السينما بالتذاكر اللي بعتوها الحراميه دول. كانوا لقوا الفيلا فاضيه وقشروها كده. انا اشكركم جدا يا جماعه. العفو يا سيدي العفو. بس بالرغم من انكم خليتونا قبضنا على اللصوص دول الا انكم غلطانين جدا، وما كانش الصح تعملوا عمله زي دي وتكونوا امانه الوظيفه وتفتحوا جوابات الناس. مش هتحصل تاني، بس احنا ما كانش قصدنا والله. علشان كده انا مش هحبسكم في نظير انك توعدوني بانكم مش هتعملوها مره تانيه. وهو كذلك. مش معقول ده. مالك زعلان كده ليه يا مدردح؟ النبي سيبني احرك لحسن انا حطاء. هتعمل ايه بس يا راجل؟ انسى الهموم تنساك. ما انا كل ما انسى ابص ناحيه الرصيف اللي هناك ده اقوم افتكر ازعل. تفتكر ايه؟ المرحومه خالتي. خالتك؟ طب وايه بقى اللي هناك بيفكرك بيها؟ الباقف المكلضم اللي واقف هناك في النص، الخلق الناطق خالتي. اللي واقف بين الاثنين الهلفات اللي بيشتروا الجرنان دول. ما تعرفوش؟ ده ملامع يا اخي. هو ده اللي اسمه ملامع. انت ما بتعرفش ال3 دول ولا ايه؟ ابدا، ولا عمري شفتهم قبل كده. دول اغبياء ال3. الاغبياء ال3. امال دول مشهورين جدا في الحي هنا. يا حبيبتي يا بنتي. بس روق انت راخر بقى، انا هفطسهم من الضحك عليهم زي ما نكدوا عليك. تعالى هنروح فين؟ تعالى بس نقرب منهم، بس المهم اندمج معايا. انت اللي غلطان و60 غلطان كمان. لا انا بقول لك كده. اسمع بس ماي نتجاوب معايا وقول اي حاجه. انت اللي غلطان وكمان بتقول عليا غلطان. ايوه انت اللي غلطان. هسأل الناس دول عليك. تسمع والنبي لا مؤاخذه بس سلام عليكم. بقى يصح يا فندم. انت هو الاستاذ ده خليني ماشي كده من باب للطاق ويضربني بالقلم كده اهو. وشي انا اللي ضربتك الاول ولا انت اللي خليتني واقف ورحت راقعني بالشلوت كده؟ انا ابو عين بيكحه. مش انت اللي اتهجمت عليا وخدتني بالقلم على عيني كده؟ عيني. انا برضو ولا انت؟ بس استنى جدع منك له. انتوا نازلين ضرب في الراجل كده ليه؟ هو منه هفيه يعني؟ لا ضربناه. لا حول الله. اصل انا لما بندمج ما بدراش بنفسي. وهو دماغك ده ما يجيش الا على الساعي؟ الله، ما قدامك 4 ساعة اهي. معلش بقى يا عم، هي جت فيك. سلام عليكم. خد. وعليكم السلام. صداقي. انت بتضحك على ايه يا عبد انك لا يا عم؟ عليك طبعا. اشمعنى؟ على العلقه اللي كلتها من غير ذنب. حقق. لو كان واحد فيهم مد ايده عليا كنت خرشمته. ولا انا يا واد يا جمجم والله كنت عدمت العافيه. معلش المسامح كريم. يعني انتوا شايفين ان انا انضحك عليا؟ طبعا. الله. يا ولاد الاجرمه. طب بالله العظيم ما انا عتاقهم. هم فين؟ راحوا فين؟ ايه هم مستنيينك مزاجهم الصوب كده. طب انا وراهم والزمن طويل. يلا بينا يا ولاد. على فين؟ ندور عليهم لحد ما نعطر فيهم. امشوا قدامي دوروا معايا. دوروا معايا وشوفوني هعمل ايه فيهم. يعني يا خبر ابيض، الجزمة اتملت تراب، ده احنا هلكنا من التعب. انا مش قادر امشي خالص. تعالوا نستريح في الظل قدام المحل ده شوية وبعدين نقوم ندور عليهم تاني. يعني يا رجلك لازم اعطر فيهم، نفسي اشوفه عشان اشرب من دمه. خواجه ايه اليافطة اللي متعلقة قدامك دي؟ فين اليافطة دي؟ ده انت ضبش خالص. اللي في اللوحة اللي قدامك دي. هي فين اللوحة؟ اللوحة اللي على الحيطة يا بني آدم. هو كمان في خاتة؟ يا عيني ده انت مدغشش قوي.
اليافطه يا بني ادم المكتوب عليها مطلوب ايه؟ مطلوب مانيكانات ادميه الساعه بشلن. يعني ايه؟ يعني تماثيل جبس تقف في الفاترينا وتاخد شلن في الساعه. ده بيقول ادميه يا مغفل، يبقى عاوزين يعني بني ادم جبس. وهو فيه بني ادم جبس يا جبس؟ يمكن. جبس ازاي يعني؟ بني ادم جبس ازاي؟ هي دي معقوله؟ ايه الحكايه كده انت هو انت مالكوا كده بتزعقوا كده؟ لا انت ايه مش معانا ولا ايه؟ لا. طب تعالى اقرا اليافطه دي وقول لنا معناها ايه دي يا حاجه. طب خبابه، اه اولا انا مش بنعرف نقرا عربي، اه لكن اذا كان على معناها بقى فدي بسيطه. ازاي؟ تعالوا معايا ندخل للمدير بتاع المخيل ونساله. يا فندم ما اظنش حد ابدا هيرضى بالوظيفه دي. لكن هنعمل ايه؟ صاحب المحل مصمم على كده، عاوز يلفت النظر الى البتاجين بتاعتنا باي طريقه. انت عارف المحل بتاعنا في وسط محلات كبيره والمنافسه شديده جدا، ويلزمنا تجديد في الدعايه عشان نقدر نقف على رجلينا يا اخي. يا فندم انا مع حضرتك، بس مين يرضى يقف 6 ساعات على رجليه في الفاترينا بدون ما يرمش عينيه؟ احنا اللي علينا نعمله، مالناش دعوه باللي هيكون. انت مش علقت اليافطه؟ ايوه يا فندم. وفي مكان ظاهر؟ مظبوط يا فندم. ادخل. في 3 فندقة كحيانين عاوزين يقابلوا حضرتك. كحيانين؟ انا ما اعرفش حد كحيان، اطلبهم بره. لا يمكن يا فندم قروا الاعلان ولا حاجه. صحيح عندك حق، خليهم يدخلوا. حاضر اتفضل. السلام عليكم يا سيادة المدام. ها في حاجة؟ احنا قرانا. بس فهمت. كنا عاوزين نسأل حضرتك. ما فيش داعي تضييع الوقت. يلا سلام يا فندم. الشغلانه دي يعني بس لبسهم وحطهم في البتاجين. الحكاية مش بس لما نستفيد. اخرس ولا كلمة. امال انتوا جايين هنا ليه؟ عشان تضيعوا وقت؟ كلمة واحدة سلمكم بوليس. ويقولوا عليكم حرامية. يلا وديهم. الله، ده معنى واخدنا كده في زحمه كده ليه؟ الله، مش لما نتفق على الفلوس يا بعدين مفيش وقت. وسكوا هتكونوا مبسوطين. يلا سلام يا فندم، خدهم. يلا بينا. ايوه بس احنا بس يعني عاوزين نقول ولا كلمه وانت يلا قدامي. يلا قدام. يلا قدامه. يا سلام، احنا ما صدقنا لقيناهم. وفيه بني ادم يرضى بالوظيفه دي؟ لبستهم؟ ايوه يا فندم، خليتهم اخر قليسطه. لبست الخواجه المايوه الجديد، والواد الرفيع لبسته الفستان الحريمي الكاروهات والباروكه. اما بقى المفش التخين فلبسته البربطوس الاصفر. طب اسمع، يلا هاتهم ودخلهم الفاترينا قبل المحل ما يفتح. الساعه بقت 4:15. حاضر، بس دول دوشوا دماغي. قدم يا فندم انت وهو. ايوه بس انا عاوز بطل غلبه بقى. اطلع الفاترينا منك له، وحسك عينك حد فيكم يتحرك من مكانه او تجيني شكوى منه. اطلع. حاضر. الله، امرنا الله. بس هتقبضونا فلوس مش كده؟ لا باذن الله هتكونوا مبسوطين قوي.